أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقتنا الجديدة في علم الفرائض، بدايتها اليوم إن شاء الله وقدر مع مجلسها الأول يوم السبت 16 من شهر محرم 1439 للهجرة، الموافق 7 أكتوبر 2017. تسجيل الحلقة ثم زواروث المجلس ثم زوارو ذي علم جديد، أقصد جديد قديم، ذاك ذي المسجد إن شاء الله حلقة جديدة تحمل عنوان علم الفرائض. أكون اسم كثير قبل سنوات، يعني في 2009 بالضبط 9 مارس 2009 نبداو المحور اسمه فقه التربية. فقه التربية. امتدت هذه الحلقات من 9 مارس 2009 إلى غاية 5 جويلية 2010. من بعد نبدأ موضوع جديد تحت عنوان اقرأ باسم ربك. هذه الحلقة عاشت من تاريخ 25 سبتمبر 2010 إلى غاية 20 ماي 2017. حلقتنا الجديدة إن شاء الله في علم الفرائض إذن بدايتها اليوم مع مجلسها الأول. اليوم إن شاء الله تعالى نعطيكم منهجية مع المدخل. المنهجية في الحقيقة ما ندرسوش مثلا متن من المتون كمتن الرحبية، ولكن حاولوا نجيبوا خلاصة مركزة من مؤلفات علم الفرائض، سواء كانت نثرا، نظما، أحكاما، بالعودة طبعا إلى الكتاب والسنة، إلى القرآن الكريم والسنة النبوية وإجماع الصحابة وأقوال الصحابة، وهي مصادر علم الفرائض. أيث مثلا العلم كاع علم الفرائض ونستفاريث انت كتاب كتصنغر واحد خاطي أماكن ثيزي زويث أتروح للبحاير ذك ذورار أداوي الخيران دايلا إن شاء الله ثيزي زويث أماكن قارن أن دايلا الخير تبضيث. نعتمد الجانب النظري في المنهجية والجانب التطبيقي العملي، تيوري براتيك. المعنيس أذن نشرح الأحكام الشرعية ذي علم الفرائض، ولكن يعني الجانب النظري ودنفك الجانب التطبيقي العملي، يعني ذا شو تعيشين يمذانا، وخاصة ذي الموضوع كاع علم الفرائض. علم المواريث آلاف القضايا أفرزها واقع الناس بسبب الجهل بأحكام هذا العلم. هناك قضايا وصلت إلى حالات من الدمار وقطع الأرحام. ثلث يجين تريكا أطاس بوغورني دينو الفام أطاس نتلوفا يجوض نسخم من الشرع إمي أتفض وقذم خلفا وسفكينا رزال نغورنو ذنارا ذي السنن ذا شد الناس الشرعيث ذقوين يعنان تريكا أمشى أرثبضو. علم الفرائض علم جليل القدر، العلم يسعى قيمة مقرانت. إن شاء الله في هذه الحلقات المسلسلة، مجالس مسلسلة، نشرح هذا الموضوع
باللغتين، بالعربية وبالأمازيغية تعميما للفائدة. يعني أنستخدم سناث نتمسلايين تعرف تقبايليث تعرف باش هذه السن مذانا ذا شو إلا دي علم الفرائض. وثاني الحمد لله ثم ناصني بارك ربي تسجيلا معنا ميمون حضرارا أثيغار طريقة إن شاء الله منهجية طريقة يعني إيوثان. وإذا استقبايليث استمازيغ باش شون فيما راه تعرفت أذي فهم استمازيغ استقبايليث خاطر ذيولث نتموسني نحواجي سياك أكل من لا. من مقاصد هذه الحلقات أيضا وهذه المجالس يعني وضع شرح مفصل مدقق لعلم جليل هو علم الفرائض. يعني باش تكون وثيقة لكل مسلم يريد أن يتعرف على هذا العلم بدقة وعمق. العلم كي أتنستخدم نشرح اللغتين استعرف قبايليث وذي قبل الوثيقة يعني أتحويج لي مذانا عبر الأجيال. يعني سيادة ساول سيتورا كذا ساول أوني يحواج الثمسة يغال الثمسة نكي شغفن أتسيف إن شاء الله تعالى في هذه المجالس. إذن هذا العلم هو علم عميق. النبي صلى الله عليه وسلم تعلموا الفرائض وعلموها الناس. هذا أمر نبوي يعني أمرنا بتعلم الفرائض وبتعليمها. المعنى يسمى النبي صلى الله عليه وسلم منا يغيد أغرث الفرائض صغرث السنت أغرث السنت من بعد صغرث السنت صغرث الفرائض. أخاطر ما كدنا ذيو العلم دقيق يحواج أتصن التركيز يحواج بلاد ما ذي المخينس حاضر باش هذي يفهم مثل يفهم يزمر في السفهم مثل يفهم يزمر في السفهم. ثلاثة ساقية مثلا وكيد المجلس مزوارو هذا مجلسنا الأول مجالس علم الفرائض. فيه مدخل إلى علم الفرائض في 3 نقاط أساسية. أولا ثانيا ثالثا. أولا التعريف بعلم الفرائض، ثانيا أهمية علم الفرائض، ثالثا خصائص علم الفرائض. السديل هنا أن نهضر في 3 أمثال. هذه المدخل ثم زور التعريف بعلم الفرائض في سنة أدن فقل الأهمية ينس القيمة ينس في 3 أدن فقل خصائص يعني لي كاركترستيك الخصائص هذا العلم علم الفرائض. أولا التعريف بعلم الفرائض. ما دين علم الفرائض؟ الفرائض مفردها فريضة. ما دين فريضة؟ المعنيس التقدير، المعنيس نصيب الوارث. نصيب الوارث الدين مقدر نصيب الوارث مفروض. خاطر ربي سبحانه القرآن الكريم في الآية 7 وما بعدها من سورة النساء للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. أم بعد مدينة يكملك بعد ربي سبحانه يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. المدينة آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. ربي سميس الفريضة والكنية ميقموثيون ثواشوت ذاش نخدم نروح نسوفغ الفريضة باش نفضو تريكا ونزنيرانا نفضو تريكا ألا مد نسوفغ الفريضة. لا نستطيع تقسيم المواريث على الخلفاء على الورثة إلا بعد إعداد فريضة.
وربي قال فريضة من الله. المعنى يس الفريضة يقول ربي تيدي يفكان ماشي ذا مذان، خاطر كون ثوارسي مذانا كل يوم ذي يبغى كي يبغى ويفكاياس ويكساس ويفكاياس عطاس ويفكاياس دروس أذغى كل يوم أذ يخدم الرئيس. ولكن ربي دي قار خاطي ماشي دخل وين راه يفضون ربي راه يفضون اذنت افوس كلشي كفوس ربي ميم التريكه يقلان يجري فاسن قمذانا هي مال الله في ايدي الناس ذا الشين ربي، ولكن يجري فاسن قمذانا استخدما واستغلا ادياسي ونواساتي دجن ويتسجثي ذا رحم ربي وسينا ثمورث تبديل إمولان ثمورث تبديل إمولان سقا غروا ويتسجثي ألا ما ثغل رفافيس ربي القرآن يناد ولله ميراث السماوات والأرض. إذن علم الفرائض الذي المختص في الفرائض يسمى الفراض أو الفرضي، يعني وين يخدم سبيسياليست المختص أكاس نسميه أكيسبس الفراض من الفرضي. علم الفرائض إذن هو مجموعة القواعد المبينة لمكونات التركة والحقوق المتعلقة بها، أي بالتركة المعينة للورثة المحددة لأنصبتهم. هذا هو التعريف الجامع المانع لعلم الفرائض. علم الفرائض هذا شو ذي القواعد سيدي الراجل القواعد ذا شو خدمت أغد فقنت ذا شرا نورث ما يورث وما لا يورث. ذا شو ورث المدن ذي العقارات والمنقولات، مثلا تمورث تزمورث ذا خام تحانوت ذا كاميون تراكتور تكروس ذي ذريما إلى آخره. حقوق الارتفاق مثلا ذا فريد جات دي مزورة إلى فريد أدس الورثة ويتزمنا لا فريد سقامنا راه داين فافاثونا غيفكا غي فافاثون ثورا يمكن أكون كسا فريد شحال بوغورن يدي سنولفون دي ثمتين غير تواشولين غير درمان غير الجيران. السبة إيمي العلماكي الله عارف ما إلا يحضر ذقولا وننغ ذقولا غننغ ونسعو يرى المشاكل خاطر ذي العلم يفريغ كثيلوفا قبل دنو الفونت قبل دلالنت. معنى علم الفرائض عنده بعد وقائي عنده بعد علاجي. بعد وقائي إذا طبق فلا مجال للنزاع والوقاية خير من العلاج. وعنده بعد علاجي معناه يحل الأزمات والمشكلات عند وجودها. إذن هو علم ما كدنا مجموعة القواعد يغدي في كان القواعد يغدي في كان المكونات التركة مشتملة التركة ما يورث وما لا يورث. مثلا الحضانة لا تورث، الحضانة الولاية لا تورث، الأمور لا تورث، الوظيفة لا تورث. ما يجيش واحد يقول لك أنا أبي كان كذا وكذا كي يموت ناخذ بلاصتو، لا، خاطر هذه تعتمد على المقومات الذاتية للشخص فلا مجال للتوريث. ولكن التوريث المعنوي نعم، مثلا يقول فلان الأب والجد وكذا كانوا أصحاب الشهامة وأصحاب كرم وأصحاب رجلة، وبعدين يجيو الخلفاء يورثوها. لا، تورث هذه الأمور تورث، ولكن كاين اللي يورث وكاين اللي ما يورثش. كيقول كان خاطيني بابا وعمي وجدي كانوا رجالة وكانوا أهل كرم، حنايا لا
خاطينا سيدي، علاه سيدي نورثوها؟ الامور راكي لا الامور يتورثن، لا الامور تورثن ترى. اما كدير ثوري يزمر الورثه اضورثن في مولان تريكه تمور تزمور ذخام تحالوس كذا كذا. مي ورثنا راه مثلا الوظيفه الخدمه نسن، ورثنا راه الولايه، ورثنا الحضانه. ميلات الامور معنويه، ميراث معنوي تورث. مثلا كاين جدي يحملني الفقاون، خدم ميما اخمني الفران اخم ينفقاون هكذا التراث من غاكي لا اخم ينفقاون لان يمغارني غادي يحكوني ناك زيك كيني اللي شقع نراش سيني وتتمارى من السيه المفروح ما تجمعت بالك عندي مسفريذان بالك عندي الفراني ينفقاون مرحبا يسن على سلامه نسن بالك ذكر يعني الجيله مشطوحه اللي يورث تركه ياكي تركه معنويه. وكذلك دائما في التعريف أن علم الفرائض مجموعة القواعد قلت المبينة لمكونات أو مشتملات التركة والحقوق المتعلقة بها أي بالتركة معناتها مريم في بنادم ماشي لو كنت جا ثلاث ورثن خاطئ يعني هذيك سن قبل ديون اللي دات ما يتوالاس لا تركة إلا بعد سداد الديون. هناك حقوق تتعلق بالميراث بالتركة لا يمكن تقسيم الميراث على الورثة إلا بعد أخذ الحقوق المتعلقة بها منها الديون هي تخصم من الميراث. قبل أن نفضل تركة أنكس ذا شوية توالاس وين يموتنا كني طبيعي وإذا أنكس نطبق الوصايا تستمر وصية إيجاد وصية ربي سبحانه من بعد وصية توصون بها أو دين ما يجد وين يموثن تستمر وصية تطبق بشرط أن تكون مشروعة طبعا في التفاصيل سترد في الموضع المناسب. الأصل تطبق الوصية نطبق الوصية بني مثال إلى نفقة التجهيز مؤن التجهيز الميت اللي بافن تريكا انصرف الناس ما إلا تضز كيس ما إلا تنخلص أنت تخلصا خاطر إلا وانت تعرفيت يثوثرين ثم قفر ثلاث سكوتيزين يعني ينزدغ وكذا إلى آخره. ولكن مي يموت بنادم قد ما كاينش اشتراكات تثوثر ثنسن ولكن مي يموت أمكان يسيفان أمكان يستدي يزدغ البسكايس يتم قفرت انت دارت بذلو منا هكا تمذينت. ولكن الا واندا خاطر واقي الشرع والشريعه عالميه كاين واحد قبل ما يموت يشري القبر نتاعو. حنايا ساعدنا ما عندناش مشكله القبور الحمد لله يا ربي اللي يموت عنده افاء مضمون هذه نعمه عند النظام خاطئ شحال المشاكل يسعى. زيد مصاريف النظام الكفن يزمر سيد في كاتي ديغي وانا في كتاب دارت ما يمشي يخدم ولكن الاصل انه الكفن النيه مصروفيس سوالي ديجا الى اخره يعني نفقات التجهيز. طبعا سياتي بيانها بالتفصيل في الوقت المناسب لاحقا ان شاء الله. كذلك هذه القواعد معينة للورثة معناه قواعد تعين الورثة. شكون هما الورثة؟ كاين أصحاب الفروض كاين العصبات والعصبات أصناف عصبة بالنفس عصبة بالغير عصبة مع الغير كاين ذوي الأرحام يعني القواعد قاعد تفقنت الورثه انوذ الورثه ذو كذا يورثنس الفروض يد يسند القران اكل السنه ذو كذا مقارن العصابات انوذ اصحاب الفروض مثلا وين يموتن يجاد يماس يجاد تمطوثيس يجاد يليس وكذا يقص عن الانصبه يماس تسعة السدس تمطوثيس تسعة ثيس 8 يليس ساعة من النص وهكذا ودينا لنا كل شوالقي زي القرآن
ذو القرآن وكذا السنة صافي. وقال يقاسن أصحاب الفروض على سبيل المثال العصبات وقالوا نسعر النصيب مقدر مثلا أثمث يسعر شحال وزمادي نعطي 6 نعطي 4 نعطي خاطي إجماك ما إلا يموت ومذاني جاد إجماس قاد يورث كلش ما إلا واحد سيقلا إما إلا إيجاد ثمطوثيسة كذ إجماس رسالة الدرية ثمطوثيسة تساوي ثيس 4 الباقي إجماس أشقيق إما إيجاد إجماس أشقيق كذ إجماس سباباس ذي إجماس أشقيق يزوار إجماس سباباس تفاصيل دقيقة سيأتي بيانها. إذن القواعد تعين الوراثة إلو مقارن ذوي الأرحام مثلا العمة عمتيس الخالة خالتيس وكذا قياو مثلا أميس قليس ميس نميس من العصبات أميس قليس من ذوي الأرحام. والتصنيف الورثة أمر مهم كلاسمون كل يوم ذا شو لا كاتيجوريز كل يوم عندها تسرسل في كذا قياك وقت تدين علم الفرائض المحددة لأنصبتهم لين تزويرها كثورة مع انتهى القواعد كي علم الفرائض تعين الورثة من بعد تحدد الأنصبة الفلاني مثلا القرآن الكريم يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك ثلثا معناه 2 على 3 2 وإن كانت واحدة فلها النصف ما يوث 9 أندمي النصف وبعدين ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وارثه أبواه فلأمه الثلث ما يمثيون يجاد الدريا يجاد فافاس ريماس فافاس تيستا يماس تيستا ما إلا وريس على الدريا يماس تساوي 3 فيها دي ديتاي فيها تفاصيل ثلث الربع السدس الثمن ذاكي عندكم ما تسمعوا ونتعاونوا إن شاء الله تعاونوا إن شاء الله في فهم هذه القواعد. وقد تعريف بعلم الفرائض أولا نروح ثانيا أهمية علم الفرائض. علم الفرائض علم جليل القدر عظيم الفائدة تتجلى أهميته في أمور منها ألف تقسيمه للتركات والأموال تقسيما عادلا. العلم يسعى القيمة ثم قرانت أي غار أخاطر من تبقيف أن في العلم يفضى التركات سلع ذل فلا مجال للهوى سلع ذل خاطر ضرب بي في يفضان تكي أهمية كبرى تكي القيمة ثم قرانت ذا با وقام زور ألف وقيبا تقسيمه للمواريث على الورثة الشرعيين مع عدم استئثار أحدهم أو بعضهم بالميراث درءا لتكديس الثروة. شو المعنيس العلمي ذنت ما تنطبق يفضى تركة الوراث بطريقة عادلة باش تتساوى لا يون لو كان ولاش الميراث صافا ديال ولا سيدي كل شيء التفضيل نساء الراويس نقموث ميسا مقرانا سينينو كلش تيكوالي قارسي وثماثنيس الذنك كذبثون والسين التريكا السواليم نكاكو ذبثون يتنخدم ثورة مادام يموت كل شيء نو أكون نفكر شوية طاكيا معليش أكون نفكر ثا خمس ديال الباطمة أكون نفكر ثا الزمورث ذي الخلا هي لا الفاطر ذا مقران يا ولدي شي مثلا ثلوث كان ذا مزوار ذايا الشيني ذا مزوري دوسي دار الدونيس وتسترى السبه باش تساوي كل شيء يا ربي بك تقبض يوم القيامه اسين يا ربي بيسك مادام انا هو الابن الاكبر
أستأثر بكل شيء، كل شيء في يدي. لا، ثم أنك خدمت في حياة باباك، مادام أنت عملت وخدمت في حياة الوالد، إذن يفترض أن نيتك انصرفت إلى خدمة الوالدين، إلى تقديم قيمة مضافة لهذه الأسرة. والآن علاش تحاسبهم وتقول لهم لازم ندي كلش والباقي تعطي لهم ربما فضول الأموال أو فضول التركات؟ لا. لذلك هذه المواريث تقسم على الورثة الشرعيين، هذا مظهر من مظاهر أهمية علم الفرائض. جيم، القضاء على النزاعات والأطماع. هذا ذكرنا قبل حين أعيده الآن. علم الفرائض عنده بعد وقائي وبعد علاجي. المقصود بالبعد الوقائي يمنع وقوع المشكلات والنزاعات بتطبيق هذا العلم باحترام قواعده، فلا مجال للنزاع، والوقاية خير من العلاج. شو المعنى؟ المعنى يسمى لا إمذانا طبقا علم الفرائض هكي وتسنغ نرى وتمشتشاو نرى وتمغنزو نرى وتمخلف نرى، خاطر ربي اسم يفضان تريكا كنك يفضان نتسا ماشي الهوى المورث. لا، ربي سبحانه نطبق كان دايا، إنك السدس إنك ثمن ربع أكن دينا نطبق. صافي وكي قانص البعد الوقائي إلى البعد العلاجي، معالجة النزاعات عند حصولها، عند وقوعها. المعنى يسدغ علم الميراث علم الفرائض ما غلين تد المشاكل وهورم أنو غلر علم الفرائض النفث فراث كول وهور استفراثيس ولا شهور أرنسعي في فراث، لكل نزاع حل إذا عدنا ورجعنا إلى تطبيق قواعد علم الميراث. لذلك نبينا صلى الله عليه وسلم قال: تعلموا الفرائض وعلموها الناس، إلى آخر الحديث الذي رواه الإمام أحمد عن ابن مسعود رضي الله عنه. الحديث أيضا رواه الإمام الحاكم، وكذلك رواه الإمام الترمذي عن ابن مسعود رضي الله عنه. إن تعلموا الفرائض نظرا لأهمية هذا العلم، إنك أغرف الفرائض صغر التنت الناس، يعني بلا استثناء، ولا شو الحوايج هذه يسين علم الفرائض خطر دياسي والواس ينورث ينتورث أكا تجد دونيث. وإن دغ النبي عليه الصلاة والسلام في حديث آخر: إن تعلموا الفرائض فإنها من دينكم. تقال تعلموا الفرائض يسير الدين نوان باش تيسير من الدين نوان. وعلموها الناس صغر السيم ذانا، بعدين فإنها نصف العلم. وكذا الرسول يهضرنا صلى الله عليه وسلم نصف العلم، علم الفرائض نصف العلم. صافية كل علوم النظام ذا النصف، علم الفرائض نسوى حديث لا حريش ذا النصف. بعد شو دينا؟ وإنها تنسى. معنى كي نبغوا يسن بنادم علم الفرائض أذي يتسو. بعد شو دينا؟ وإنه أول ما ينزع من أمتي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وإنه أول ما ينزع من أمتي. الحديث رواه الإمام ابن ماجه. المعنى وغيره، والدارقطني رواه ابن ماجه والدارقطني. المعنى قال وإنه أول ما ينزع من أمتي، معناه العلم كي ذي العلم مزوارو ولا يتورفذ، أدي تورفذ. وسمحتي هذا ملاحظ، أتفض الكثير من الناس لا يعرفون علم الفرائض،
مشكلة كبيرة، مشكلة كبيرة. معناتها دغلي وقولن الفريضة ونهضر في الفرائض كي سهلا، ما إلا الورثة دروس كذا، نهضر في الفرائض المعقدة، مثلا في موضوع المناسخات هذه يسوس إن شاء الله بالتعاون مع الإخوة جزاهم الله خير نحوج الوسائل، نحوج الوسائل مليح باش نفهم، مش نفهم هذا نحوج الوسائل، ذيك الحسابات الرياضيات الماتيماتيك، ذيك المعادلات، ذيك الكسور، ذيك خذ مثلا قرات المعنيس مي ولا الحديث مي غير الحديث وإنه أول ما ينزع من أمتي. صافي إن شاء الله غنحضر أنا معاون باش العلم أثنغر وأثن الصغر باش يقري إلى الأجيال، وهذا هو المقصود، أنه يكون عندنا وثيقة مفصلة مدققة في هذا العلم الدقيق الحسابي تكون لنا ولغيرنا وللأجيال القادمة. هناك حديث آخر النبي عليه الصلاة والسلام: هذا العلم ثلاثة وما سوى ذلك فضل. أشو هذا العلم ثلاثة؟ أمزولونك آية محكمة أو سنة قائمة أو فريضة عادلة. حديث أيضا رواه الإمام ابن ماجه. عليه الصلاة والسلام دي قال لان ثلاثة أصناف العلوم، ثلاثة: إما آية محكمة في القرآن، نغ سنة قائمة عليه الصلاة والسلام، نغ فريضة عادلة. ولا الأحاديث النظام أكتفي بهذا، ختمت بها هذه النقطة اللي هي بيان أهمية علم الفرائض. ثالثا، نقطة ثلاثة: خصائص علم الفرائض. خصائص علم الفرائض. يتميز هذا العلم الجليل بالعديد من الخصائص، منها: ألف، مراعاة قوة القرابة في تشريع وفي تشريع الفرائض وفي توزيع المواريث. ما معنى ذلك؟ مثل تقديم الولد على الأصول، وتقديم الأب على الجد، وتقديم الابن على ابن الابن، وتقديم الأخ الشقيق على الأخ من جهة الأب، وتقديم الأخوة بشكل عام على العمومة. وبطريقة أخرى إعمال قواعد الترجيح، وقواعد الترجيح تتمثل في الجهة والدرجة وقوة القرابة. يكون الترجيح بالجهة، مثلا جهة الأخوة مقدمة على جهة العمومة، وجهة البنوة مقدمة على جهة الأخوة. وإذا اتحدت الجهة يكون الترجيح بالدرجة، فالابن مقدم على ابن الابن بالدرجة. وإذا اتحدت الجهة مع الدرجة يكون الترجيح بقوة القرابة، كالأخ الشقيق مقدم على الأخ من جهة الأب لاتحاد الجهة رغم اتحاد الجهة واتحاد الدرجة، ولكن الاختلاف في قوة القرابة، فيقدم صاحب القرابتين على صاحب القرابة الواحدة. فالأخ الشقيق يدلي أو يتصل بالمتوفى المورث بقرابتين بالأبوة والأمومة، ولكن الأخ من جهة الأب يدلي إلى الميت المورث بقرابة واحدة وهي جهة الأبوة. ما معنى هذا الكلام باللغة الأمازيغية؟ المعنى يس العلمكي يسعى الخصائص، الخاصية مزوروث يطف ذي الاعتبار يزور السجرة تقديم وتأخير. مثلا
يون ما يموت يجاد ميس اكو ذكماس ورا يورثن داكي ذميس يكماس ولي ورث راه ما يجاد فافاس اكو جديس فافاس راه يورثن جديس ولي ورث راه يتوحجب جديس يتوحجب ما إلا يجاد ميس اكو ذميس نميس ذميس راه يورثن ميس نميس يتوحجب إما يجاد سين وثماثن يون ذا شقيق يون سبافاس ولا يورثن ذي كماس شقيق خاطر دين إهما سبافا ذي يما ذا شقيق وأيضا دين ذي كما ميم كراد نفس الدرجة نفس الجهة نفس الدرجة ولكن ذي كما سبافا دمي فرار يعني ذي كما سبافا صافا دير إهما شقيق سبافا ذي يما ذنسا يورثن ويحجب إجماع سبابة تاقي قصدا مراعاة قوة القرار. إعطاء كل ذي حق حقه فلا يحرم الوارث بسبب ضعفه أو غيابه أو لسبب آخر. ما معنى هذا الكلام؟ معنى كل واحد يأخذ حقه. المواريث علم الفرائض كل واحد أعطى له حق كل يولي في كياس العلم كيف كياس الحقيس وقيل مع إعطاء كل ذي حق حقه مسفها ماشي يون وقاذي حضرن يورثن وقاذي غافن ورثنا راه أكينين يحضر أذياوي وين يغافن كسي ثاكين النغ الرشاد ورثن في قشيشين خاطئ هذا وين يغدي خلقان دي قار ذوين اكو إذا للرجال نصيب مما ترك الوالدين والأقربون بعدين وللنساء نصيب مما ترك الوالدين والأقربون إلى آخر الآيات. معنى ربي فكا الحقوق يورش يفكا يتقشيشين حلاين يفكا يرقازن يفكا يثلاوين وقيل معنيس يعطى كل ذي حق حقه. أما حضرنا ما غاثن ولا ذا الجنين يثعبط قماس ما يموت ورقاس يجي تمطوطي ستاديست اللوفاني اللي يثعبط قماس هذه يورث. مع إذا كان مات شخص وترك زوجة حاملة فالجنين الذي في بطنها يرث ويرث وفق قواعد التوريث اللي هي بالاحتمالات الميراث بالتقدير خاطر كاين دي بروبابيليتي ثمطوث الى نستاديست يا اما دا قشيش قلان يا اما تقشيشت يا اما سين وراش يا اما سنت قشيشين يا اما قشيشت اتخدم غير كل بروبابيليتي كاع احتمالات باش تسفغ النصيب الاوفر استجد امور القران. نعم يحفظ للجنين بعد اعمال قواعد التوريث بالتقدير يحفظ له النصيب الاوفر. وهذه من ادق ما نصت عليه الشريعه في علم الفرائض. حاجه كبيره جدا. جنين لا حول له ولا قوة. الشرع يقول لك حبس المفتي أو الإمام أو الفرضي أو الموثق النوتير أدي يخدم الفريضة على حساب الاحتمالات. جيم تحصين حقوق الورثة وذلك بأمرين. الأمر الأول إجبارية انتقال الميراث من المورث إلى الورثة ولا حرمان إلا بمسوغ شرعي. المعنى يس مريمث بنادم تريكاني أوبليجي ضروري أتروح سوقنا يموثن روكاذي ديقوران تتسواري ذاس ولا شو قبويني ثلاثة مور ثلاثة زمور ثلاثة ذرين ثلاثة كل شيء يغال
غير الخلفاء هذ يغال غير الورثة، هذ يغال غير الورثة. اتفقنا؟ ولكن إجباريا، معنى ما فيهاش اختيار، ماشي ما نبغى، لا، إلا ينتقل الميراث إلى الورثة. ولا حرمان إلا بمسوغ شرعي. ما معنى هذا الكلام؟ ما يجيش واحد يستخدم العواطف والأهواء، يقول لك وليدي نعطيله، بنتي ما نعطيلهاش، ولا العكس، بنتي بناتي نعطي لهم، ولادي ما نعطي لهمش، خاطر ما كانوش ياخذوا الراي. لا لا، لا ضرر ولا ضرار. حتى كي يكون الابن عاق لازم تعطيه، لازم حقه يرثه، ما عندكش حق تحرمه تقول انا وصيت كذا. ولذلك فيه مشكلات كثيره وازمات كثيره تقع بعد وفاه المورثين. يقول لك حبس فلان ما يدي والو خاطر بابانا خلى وصيه تيستامون وقال وصيه فلان ما يورثش. علاه؟ خاطر خرج عليه ولا يفضى فلاس، يعني خرج عليه ودار وحده. لا لا، كل هذا لا معنى له. لا حرمان الا بمسوغ شرعي. وسندرس موانع الميراث لاحقا، نعرفوها موانع الميراث سندرسها. في غادي نيغ ولا شويه حرم وايض، ولا ما إلا غيونا تفضل ميسي في غاسا فريد، ماشي الساقي غادي يوصي السينما دام الفلاني يفغي فريد نغ الفلان تيكا يلي ويستغرى والو يثضعرى أهائه مرم ثغر ورثنارا خاطي أذ ورثا وقاد الورثارا وقاد دينا الشرع ورثنارا. أنا هضر فلاس من بعد ماشي الساعة لان وقاد تورثنارا أثين دنفقن أنا وقاد أقول ورثارا أثين دنفقن إن شاء الله تعالى. الثاني قلنا إذن تحصين حقوق الورثة بأمرين: إجبارية انتقال الميراث. بين قوسين هناك بعض التشريعات تقرر أمرا غريبا، تقول لك الأصل في انتقال الميراث إرادة المورث. يعني واحد قبل ما يموت هو اللي يقسم التركة كيما يبغي. معنى هذا يفتح المجال واسعا للأهواء، نعم، وللظلم بجميع صوره، ولكن الشريعة الإسلامية تمنع ذلك. إجبارية انتقال الميراث من المورث إلى الخلفاء الورثة، هذا الأمر الأول. الأمر الثاني تقييد الوصية بالثلث، معنى ضمان الثلثين للورثة، والثلث أعطاه الشرع ربي لصاحب المال يعطيه في شكل وصية. ممكن الإنسان قبل ما يموت يقول لك يا عجبا أنا عندي أرض، عندي الله يبارك ما شاء الله، يا سيدي نخلي وصية تستامو ماكسيموم ثلث لوانتير. إذا كان عنده 60 هكتار 60 هكتار عنده حق في 20 هكتار يخليها إما لبناء مسجد الله يبارك صدقة جارية، إما لبناء مدرسة قرآنية وزاوية، إما لبناء مستشفى سبيطر، إما لبناء مدرسة للمصلحة العامة. عنده حق، خدم طول حياته، عنده حق شرعا باش يتصرف في ثلث ماله، ثلث المال نتاعو يعطيها يخليها وصية، والوصية تتراخى آثارها إلى ما بعد الوفاة، أي وفاة الموصي. معناتها تطبيق الوصية من منطبق تيستاموني الوصية مريم مثل بابيس ما كان الهبة دوناسيون، الهبة تطبق حال حياة الواهب، أما الوصية تطبق بعد وفاة الموصي، ولكن في حدود الثلث. في ثلاثة كان ذا يدينا الشرع، والزمير ضارة أتفكر كلش نغاس جهد النصنا كذا. والنبي عليه الصلاة والسلام في حديث سعد أبي وقاص يناد الثلث والثلث كثير،
الثلث كثير. معناه وجد جزء من الحديث ماكسيموم يزمر تفكر في الوصيه في 3 صار 120 جقطارا 40 جقطارا في كيثني وين تفغيض ماشي الورثه حذاري عليه الصلاه والسلام يعني هذه الوصيه لا يستفيد منها الورثه او احدهم. النبي عليه الصلاه والسلام ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه فلا وصيه لوارث. نعم في تفاصيل اخرى احكام اخرى سياتي بيانها في الوقت المناسب. معنى دي قرايون في 3 يونس قراويو أم بعد أزكى مثل مصاد أديس ميكني أسنين الورثة حبست ورث الطثارة تريكا ألما بيغ الوصية أتنفذ أم بعد يلد يقران أزكي غيراون أذورثها كم كنوي صافي دس الورثة شوية يقراك وقيد الباطل أمك ساعد الشيني الوصية يرنا أتورث ذيذنا إن سند النبي صلى الله عليه وسلم إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. وفي تفاصيل كما قلت أحكام أخرى في الوصية سيأتي بيانها في الوقت المناسب. ثورة دال خاصيتان قاروث دال علم الفرائض علم حسابي رياضي دقيق. حسابات على سبيل المثال كي نشوف برك الأنصبة نقسموها إلى نوعين: النصف الربع الثمن. النوع الثاني الثلثان الثلث السدس. ونتعامل معها بطريقتين: إما طريقة التدلي كقولنا النصف نصف نصفها نصفها الربع ونصف نصفها الثمن، الثلثان نصفها الثلث ونصف نصفها السدس. طريقة التدلي نقول طريقة الترقي نقول الثمن ضعفها الربع ضعف ضعفها النصف. السدس النوع الثاني السدس ضعفها الثلث ضعف ضعفها الثلثان. وبعدين نخرجوا أصل المسألة ونخرجوا أصل المسألة باش بإعمال قواعد ومناهج إذا كان وعلاقات، إذا كان علاقة التماثل أو علاقة التباين أو علاقة التداخل أو علاقة التوافق. ونخرجوا أصل المسألة قاسم المشترك الأصغر. نقول لك مثلا السدس مع الثمن مع النصف، ذا شو القاسم المشترك الأصغر ينس 24 ماشي 12، خاطر 12 تقبل القسمة على 6 وتقبل القسمة على 2 ولا تقبل القسمة على 8. مفهوم؟ هذا بتاكل احتمالات. أنو إذا مشطوحة كذا 24 تقبل القسمة على 6 تقبل القسمة على 8 تقبل القسمة على 2 على 6 4 على 8 3 على 2 12. إذن وعند حصول الانكسار تحتاج المسألة إلى تصحيح. كيف نصححها؟ بإعمال هذه العلاقات أيضا، علاقة بالنظر إلى العلاقة القائمة بين عدد الأسهم وعدد الرؤوس، وبعدين ننظر هل هي علاقة تماثل أو علاقة تباين أو علاقة توافق أو علاقة تداخل. فإذا كانت علاقة تباين مثلا نأخذ عدد الرؤوس المنكسر عليهم ونضربها في أصل المسألة أو في عولها أو في ردها. إذن الرياضيين الماتيماتيك يكونوا بقوة. فغاكم دينا غايث مثلا العلم علم الحسابي. يتجدد اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله وفي المجلس القادم، وإلى ذلكم الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.